جينك؟ عذراء وينها؟ جوا بس حالتها سيئة كتير. شو رأيك تحكوا بكرة جينك؟ مينا ما بقدر استنى لبكرة، هي بغرفتها هلا. ايه بس معلش جينك، على القليلة خليني اشوفها بالأول، إذا بدها تحكي بتطلع من غرفتها أصلا. يا الله أنا شو بدي أعمل هلا؟ شو بدي أقول له لجينك؟ القرار بالاعتماد على بيان الطرفين وعلى رغبة الطفل مارت غونيش موضوع الدعوى، قررنا بقاء وصاية مارت غونيش عند سومرا غونيش. انتهت الجلسة. أنا شو بيضمن لي إنه ما رح ترجعي لجنك بعد ما تاخديها؟ مشان هيك أنا لازم أوثق فيكي، ولهيك أنا رح أكون بحاجة لشوية وقت، وإذا ما نفذتي كلامي رح أبعت مارت على مدرسة داخلية. تعرفيني بعملها مو؟ وقديش بتستمر؟ إذا بدك الصراحة الموضوع ما رح يكون سهل، ممكن تستغرق سنة أو حتى سنتين. هدول السمكات اللي حكيت لمارت عنهم، وهي أخته اللي عم تبكي لك اطلعي. هو رسمني، أنت مانك شايفة قديش عم تخلي الولد يتعذب؟ وأنت ما عم تشوفي الحقيقة يلي ورا الرسمة؟ أنا موجودة. عذراء، عذراء ممكن تفتحي الباب لو سمحتي؟ جينك ما بدي أحكي مع حدا بنوم، روح هلأ إذا بتريد. عذراء خلصنا، بترجاكي لا تساوي هيك. يلا خلينا نحكي عذراء، ليش هيك عم تساوي؟ ليش قافلة الباب مثل الأولاد؟ جينك عم قلك ما بدي أحكي مع حدا، بترجاك روح. عذراء اسمعي، ما بدي إياكي تستسلمي هيك لأنه خسرنا أول دعوة. لو سمحتي لا تتراجعي، افتحي الباب خلينا نحكي ونلاقي شي حل، رجاء. يا رب ساعدني دخيلك. عذراء أنا ما راح أتحرك من هون لحتى تفتحي هذا الباب، يكون بعلمك. ماني عارفة أنا شو أعمل، كيف بدي أقول لك هذا الشيء؟ كيف بدي أقول لك روح واطلع من حياتي جينك؟ عذراء افتحي هالباب لو سمحتي، افتحي، لا تخليني أكسره هلا. جينك أنا فقدت أملي، خسرت كل الفرح بحياتي. عذراء شوفي، الشيء اللي عم تسميه أمل والشيء اللي عم تسميه فرح هو نحن وبس، خلينا نوقف جنب بعض، لو سمحتي افتحي هالباب خلينا نحكي. بتعرف إنه عاندت كثير، ركضت ورا سعادة ما رح تتحقق. أنا مليت من إني أعيش خيبات أمل جديدة جينك، مليت من الخناق والمواجهة. عذراء نحن لما قلنا لبعض إنه نحن بنحب بعض كنا بنعرف أصلاً إنه رح نواجه كثير مشاكل. افتحي هالباب خلينا نحكي لو سمحتي، يلا. النهاية كانت واضحة من البداية جينك، أنا خسرت كل شيء أصلاً باليوم اللي مات فيه بابا، وهلأ خسرت مارت كمان، ما عاد عندي أمل. مستحيل تكوني هي أنت، افتحي هذا الباب عذراء، مستحيل تكوني أنت البنت اللي عم تحارب الظروف السيئة من البداية وواقفة صامدة بوجه كل شيء. لو سمحتي افتحي هالباب بقى. عذراء. جينك لا تقرب علي بترجاك. انت ليش ما عم تفهم اللي عم قوله؟ انا ما عاد فيني اتحمل ولا حدا. شو معناتها الحكي هلا؟ ما بدي احكي مع حدا ولا بدي اشوف حدا، واضح اللي قصدته. انت هلا معصبة وما بتعرفي شو عم تحكي. بنحكي بس تروقي. ما عاد في شيء نحكي فيه جينك. لو سمحت فهمني، ليك أنا ما ضل عندي طاقة بنوب، بترجاك. عذراء أنت ليش هيك عم تعملي فينا؟ ليش بدك تبعدي عني؟ أنا شو ساويت؟ جينك بترجاك لا تضغط علي لو سمحت. لا أضغط عليك؟ أنت كيف فيك تحكي هالحكي بهالسهولة؟ ها؟ خلص خلص جينك لو سمحت. مينة بس دقيقة، أنا ما عم بفهم، عن جد ما عم بفهم، أنت كيف فيك تتخلي عني بهالسهولة؟ فهميني؟ جينك ما بدي أحكي شيء ولا بدي أقول شيء ولا حتى بدي أكون قوية، بدي أبقى لحالي وبس. ممكن تروح من هون لو سمحت؟ عذراء فهميني شو اللي صاير. حدا قايل لك شيء؟ وضحي لي، ماما قالت لك شيء؟ هي جبرتك تعملي هيك؟ ولا ستي اللي حاكية معك شيء؟ وضحي لي، أنا رح جن، ما عم صدق اللي عم بسمعه. جينك بكفي. durma git. Beni düşünme, rahat ol, yalnız kalabilirim. Sen de bilirsin hiçbir acı sonsuza dek sürmez. Hatta her an yeniden sevebilirim. Olmazdı bende biliyorum, haklısın, haydi git. Korkma, seninle gerçekten dost olabilirim. Aslında bende uzun zamandan beridir sana ayrılmak istediğimi söylemedim. Haydi git, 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 gitme, dur ne olursun gitme, kal. Yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal. Yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. İkimiz için de doğru olan böylesi git. İnan bana, sandığın kadar üzgün değilim. İçimde yepyeni bir hayata başlamanın sevinci ve heyecan var. Artık git, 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 gitme, dur ne olursun gitme, kal. Yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal. Yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal. Yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. Aramızda yaşanacak yarım kalan bir şeyler var. Gitme dur daha şimdiden, deliler gibi özledim. Gitme dur ne olursun, gitme kal. Yalan söyledim, doğru değil, ayrılığa daha hiç hazır değilim. عذراء حبيبتي، يا روحي، يلا تعي خدي اشربي شوي. مينا لسه ما قدرت اقول له خلينا ننفصل، معناتها اذا بقول له هيك رح يوقف قلبي أكيد. يا ربي دخيلك، شو بدي أعمل أنا؟ شو بدي أعمل؟ مينة وقفي، لا تفتحي لو سمحتي. مينة هذا جينك، لا تفتحي بترجاكي. تمام يا روحي، طولي بالك واهدي شوي، إذا هو ما رح أفتح ماشي؟ بوعدك، بس لشوف مين. هي انتي خالة سكر؟ عذراء طلعي فيني لشوف شو هالحالة بنتي. بترجاكي لا تسأليني عن شي، لا تسأليني عن شي، بس خليكي جنبي ولا تسأليني عن أي شي، بس خليكي جنبي. أنا محتاجة لحضنك وحنانك وعاطفتك لو سمحتي.